أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. تم اعتقالي في المنتصف من شهر ديسمبر، أول يوم من أيام عيد الفطر في سنة 2001، يعني كان عيدي في الأسر. ثم بعد ذلك أخذت إلى كابول، ثم إلى بغرام، ثم إلى قندهار. وفي قندهار جاءتني أول رسالة من والدي. بين فترة اعتقالي وأول رسالة 3 أشهر ونصف تقريبا، ثم انقطعت الرسائل تماما سنين. فايز انقطعت أخباره بعد ما الجيش الأمريكي دخل إلى أفغانستان، وانقطعت أخباره، فما كنا ندري هل هو حي أو ميت أو مأسور أو طليق. أنا كنت في مرحلة الدكتوراه في أمريكا في جامعة سيراكيوز نيويورك، وهناك طلعت مثل إشاعة، يعني طلعت صورة ماخذينها من قناة CNN، فايز وهو ماسك القرآن قاعد يقرأ القرآن، لكن كنا قاعدين نشكك إنه لا مش هو، على أساس إننا نبعد إنه ممكن هو يكون مأسور. اتصل فينا العم كان في أمريكا وشاف صورة فايز على CNN ماسك المصحف، وخبر الكويت. كان يظن إن إحنا عارفين هذا الموضوع، كان يظن يعني إنه واصلنا علم بأن فايز تم اعتقاله، فكلم والدته فاكتشفنا الموضوع هني بعد ما سألنا، وجت إحدى الصحف حطت الموضوع هذا. لكن طريقة الأسر والوقوع في الأسر، يعني استمر هذا الشعور بالذهول سنين طويلة معنا حتى بعد الأسر. كيف أسرنا؟ فتذكرت قول الشاعر: إذا أراد الله أمرا لامرئ وكان ذا سمع وعقل وبصر، أصم أذنيه وأعمى قلبه، وسل منه عقله سل الشعر، حتى إذا أنفذ فيه حكمه رد إليه عقله ليعتبر. فلا تقل فيما جرى كيف جرى، فكل شيء بقضاء وقدر. كل ما جرى كان مقدر من الله الحكيم، وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. والله كان الخبر حقيقة، يعني لما شفت الصورة شو أقول، يعني خلاني يعني أيام ما كنت يعني جفن النوم من عيني، لسبب واحد، لأني أنا أعرف فايز. يعني فايز هذا الإنسان الطيب اللي دائما يسعى لخدمة الآخرين ودائما يسعى للخير، تكون يعني يتورط في مثل هذه الأمور، فضاق خلقي. يعني دائما الناس الطيبة هي اللي يحوشها الابتلاء، سبحان الله. عندما تم القبض علي في بغرام، طبعا عندما تم القبض علي في جلال آباد، ثم أرسلت إلى كابول، ثم أخذوني إلى بغرام، فجاءني المحقق وهو يزفر ويزبد ويرعد، قال لي: يجب أن تخبرنا بالحقيقة. قلت له: الحقيقة هي أني ذهبت إلى هذه القرية لإقامة أعمال إغاثية. قال لي: أنت كذاب، كل الموجودين في أفغانستان كلهم مجرمون، كلهم يريدون أن يقاتلوا الولايات المتحدة الأمريكية، كلهم متطرفون، كلهم أصوليون. قلت له: أنا مستعد أنك أنت الآن تأخذني بالهليكوبتر اللي موجودة الآن في هذا المعسكر، وتذهب بي إلى هذه القرية القريبة من كابول، وتسأل بنفسك العمدة إذا أردت يعني أن تتحقق من كلامي. سهل جدا بالنسبة لك، وإحنا موجودين قريبين من هذا المكان. فقال لي: هل كانت عندك أي أوراق؟ قلت له: نعم، تم القبض علي وكان عندي دفتر أزرق موجود في جعبتي، وكانت هناك أغراض كثيرة جدا موجودة عندي.
بسبب عدم معرفتي باللغة البشتونية، فكنت أكتب كل شيء وكل المعلومات اللي أنا أحتاجها سواء بالعربي أو أسماء بشتونية، سواء أسماء مدن، أسماء قرى، اسم العمدة كنت أكتبها في الدفتر، أسماء العمال اللي كانوا يعملون معي. قال لي ما هو لون هذا الدفتر؟ قلت له دفتر أزرق. كيف حجمه وما هي صفته وكيف كذا وكذا وكذا. فأخبرته واستبشرت خير أن شاء الله سيأخذون هذا الدفتر من الذين باعوني الولايات المتحدة الأمريكية وسيكتشفون الحقيقة كاملة يعني. ففرحت في ذلك اليوم حقيقة يعني، وارتحت نفسيا. اليوم اللي بعده جاءني المحقق قال لي ترى اكتشفنا، وجدنا الدفتر الأزرق ووجدنا أنك فعلا مصيب، لكن نريدك أن تتعاون معنا بشكل أكبر. قلت له لا بأس. أغلق الموضوع وأنهاه. ومع الأسف الشديد المفروض أن يأخذ هذا الدفتر الأزرق ويرسله إلى غوانتنامو عندما أخذت إلى غوانتنامو، لكن تم إتلاف هذا الدفتر قصدا، وتم إخفاء جواز سفري قصدا، لأن جواز سفري فيه موعد خروجي من الكويت وموعد وصولي إلى باكستان. فهذا كله كان من الأدلة التي تدل على صدق كلامي. هذه صورنا أول ما نزلنا من الطائرة، أول قدومنا غوانتنامو. يعني كنا منهكين جدا، ولا زالت آثار حبوب الهلوسة مؤثرة علينا. رصونا صفوف جثات على الركب، القيود كانت جدا مؤلمة، واضح من الصورة أن كنا نتألم منها، وقبل لا يأخذون الصورة كنا نضرب. يعني بداية الأسر في غوانتنامو بالنسبة لجميع الأسرى اللي كانوا هناك المعتقلين، طبعا احنا كنا نشوف الصور في الإعلام والكل كان يشوفها، أن ناس نقلوا بالطيارات من أفغانستان إلى أمريكا سواء 20 أو 22 ساعة وهو قاعد في الطيارة في وضعية معينة. دائما يعني فايز مثل ما قلت لك أخوي وحبيبي، فلما تخيل أخوك يكون في هالوضعية يعني الواحد كان متأثر جدا في الوضع هذا. وبعدين لما ينزلونهم السيناريو اللي يصير انه تغطى اذنه وعيونه ويكبل بالحديد ايده وريله، يعني شيء ما كان سهل على الواحد. عندما تم نقلي إلى غوانتنامو كانوا كل ما يسألوني عن هذه القرية أقول لهم أين الدفتر الأزرق؟ فمع الأسف الشديد هناك محقق قال لي بصراحة لا ندري أين هو الدفتر الأزرق اللي أنت تتكلم عنه. قلت له كيف ما تدري؟ هذه من الأدلة التي تثبت صدق كلامي، وموجود أيضا كان معاكم والمحقق نفسه في بقرام أخبرني بذلك. قال لي أنا ما أدري. فوجدت أن من الواضح أن هناك تلاعب كبير في التحقيق. تلاعب حسنا. فكل ما يسألوني سؤال ما هي القرية كنت أقول له موجود اسمها بالدفتر الأزرق. إيش اسم عمدة القرية؟ في الدفتر الأزرق. طيب متى وصلت إلى هذه القرية؟ في الدفتر الأزرق. كل سؤال كانوا يسألوني إياه أقول لهم في الدفتر الأزرق، لدرجة أن حتى وصلت إلى CSRT والARP والPRB اللي هي لجان ليست محاكمات لكن لجان صورية. في كل هذه اللجان كنت أطالب فيها بالدفتر الأزرق، وإلى يومنا هذا أنا أطالب الولايات المتحدة الأمريكية بالدفتر الأزرق. قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات. قد أتاك روعة الجمال هيبة الجلال أن يراك من دعاك
جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه، جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. من دعاك من دعاك، نظرة النعيم منحة الكريم.